السلام عليكم ورحمة الله. أهلا ومرحبا بكم من جديد على قناتكم مع الشيف مريم في فيديو جديد إن شاء الله. وغادي نشوفوا طريقة تحضير البراونيز، وصفة من ألذ ما يكون، كيجي خفيف وهشيش ولذيذ، أروع ما يكون، يعني أروع وصفة ممكن أنكم تحضروها. البراونيز هي هذه، صدقوني لذيذة جدا بطعم الشوكولاتة. وصفة يعني سهلة وبسيطة وكتحضر في دقائق ومكونات متوفرة في كل بيت. اللي كيشاهد القناة لأول مرة ما ينساش يشترك في القناة ويفعل زر الجرس هكذا باش يوصلوا جديد كل الفيديوهات. فنمروا إن شاء الله نشوفوا المكونات والطريقة. في حمام يعني مائي كنوضعوا واحد الإناء ونوضعوا كمية ديال الشوكولاتة اللي هي 150 غرام، كنضيفوا 50 غرام ديال الزبدة و40 غرام ديال الزيت أو 40 ملي. كنبداو كنخلطوا حتى كيذوبوا عندنا كل هاد المكونات مع بعض كيف ما كتشوفوا في الفيديو. كنزولوه من على النار. وفي إناء آخر كنوضعوا البيض، كنحتاجوا 2 حبات من البيض، وكنحتاجوا 120 غرام ديال السكر الأسمر، قبصة ديال الملح أو ربع ملعقة، والقليل من الفانيلا ملعقة صغيرة. كنخلطوا هاد المكونات بالضراب اليدوي فقط، ومن بعد كنضيفوا عليها الخليط ديال الشوكولاتة والزبدة اللي ذوبناها في الأول. كنفرغوا الكمية كلها وكنخلطوا كيف ما كتشوفوا فقط باستعمال المضرب اليدوي. من بعد كنزولوا المضرب اليدوي، كنحصلوا على هذا الخليط وكنوضعوا يعني باقي المكونات. يعني عندنا 100 غرام ديال الطحين و30 غرام من بودرة الكاكاو. فقط هادو هما المكونات اللي كنحتاجوها بالنسبة للبراونيز. وصفة سهلة بسيطة بمكونات يعني متوفرة في كل بيت. بعد ما كنغربلو يعني الطحين بشكل جيد هو والكاكاو، كنبداو كنخلطو فقط باستعمال سباتول كيف ما موضح عندنا في الفيديو. كنحصلوا على الخليط ديال البراونيز بهذا الشكل، كيكون هذا هو القوام ديالو. كنحتاجوا لصينيه ديال الخبز اللي تكون مربعه على هذا الشكل، اللي يكون المقياس ديالها 20 سنتيمتر على 20 سنتيمتر. كنوضعوا فيها واحد الورق ديال قطعه الورق ديال الخبز ونفرغوا فيها الخليط ديال البراونيز. نحاولوا اننا نسرحوه بشكل جيد بالسباتول. من بعد كندخلوه للفران اللي يكون مسخن من قبل على درجة حرارة 320 درجة فahrenheit اللي هي 160 درجة سلسيوس لمدة ديال 20 دقيقة، يعني ما كيتعداش 20 دقيقة. كنحصلوا عليه بهذا الشكل كيف ما كتشوفوا. نتيجة ناجحة روعة، يعني غينجح معكم من أول تجربة. كنزولوه من القالب بهذا الشكل ونبداو في التقطيع ديالو. كنقطعوه المربعات اللي تكون يعني بقياس متساوي، فكتعطينا 9 ديال القطع ديال البراونيز. وفي الاخير كنزينو بالشوكولاته دائبه بهذا الشكل، او ممكن نستخدموا كذلك الشوكولاته اللي كتكون جاهزه ديال الدهن، يعني اللي توفر عندكم في البيت ممكن انكم تستخدموه. ممكن كذلك انكم يعني تقدموها بدون اي تزيين، فهي لوحدها يعني رائعه من اروع ما يكون. من بعد كنعملوا خطوط بهذا الشكل هذا، يعني التزيين كيبقى على حسب الرغبه وعلى حسب يعني الذوق ديال كل شخص. كنحصلوا على براونيز يعني من اروع وابسط ما يكون. صدقوني وصفه سهله كيف ما شفتوا، مقاديرها متوفره في كل بيت، والنتيجه ولا اروع. كنحصلوا عليه يعني هشيش وخفيف ومعلك في نفس الوقت. يعني وصفه بسيطه كتحضر في دقائق. كنتمنى ان الوصفه ديال اليوم تكون نالت الاعجاب ديالكم وتجربوها. وما تنساوش الى عجبكم الفيديو ما تبخلوش علينا بالضغط على زر الاعجاب. واللي كيشاهد القناه لاول مره ما ينساش يشترك في القناه ويفعل زر الجرس هكذا باش يوصلوا جديد كل الفيديوهات السهله والبسيطه دائما على قناتكم مع الشيف مريم. شكرا للمتابعه، والى فيديو قادم ان شاء الله. الى اللقاء.